كنا نقول للضيف أهلا وسهلا، وأصبحنا اليوم نقول اتصل قبل أن تأتي. وكنا نقول الجار قبل الدار، واليوم أصبحنا نقول خلك في حالك وأنا في حالي. وكنا نقول الأقارب أحباب، واليوم أصبحنا نقول الأقارب عقارب. كنا نجتمع يوما ونحب بعضنا بعضا ونسأل عن الغائب. كنا نأكل من صحن واحد ونشاهد التلفاز ونحن كلنا مبتسمون. كنا نحب بعضنا بعضا كثيرا، ولا مكان للحيلة بيننا، فقد ربانا أناس أخلاقهم عالية، لم يدرسوا في حياتهم